اهلا وسهلا بخواتاتي صحاباتي ميماتي، كديرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي نلقاكم في هذا الفيديو باحسن الاحوال وبصحه جيدة. اليوم اختي نهار جديد وفيديو جديد مع خصكم صالحه. شوف اختي الحداقه، خاصكم صالحه على الشير. هنايا خصوصا حنا الخريبكيين معروفين البنات، عزيز علينا بحال موكل المخمار او الشير، كل واحد واشنو كيقول لي. صراحة انا بعدا كيعجبني اختي، خصوصا الا كان مع شي زبيده بلديه ولا مع الزيت، يا سلام الفطور ديال الصباح. هنا كما كتشوفوا اختكم رشقت ليا اختي، عجنت واحد العجنه هي هذيك النيت ديال هاد ديال الشيار اختي، دلكتها مزيان، خدمت فيها ايديا مع الصباح، والله الا دلكتها مزيان وصافي وخليتها حتى خمرات. وهنا كنشارك معكم غير الخبيزه البنات بعد ما خمار صافي. المهم غنشارك معكم غير الخبيز، حتى الا عجبكم البنات وبغيتو الطريقة ديالو نتشاركها معكم، ما عنديش المشكل، خليو لي غير في الكومونتيرات ونتشاركها معكم احباباتي. صراحة جا كيجي واحد الشيره عام زوينات. وهنا البنات ما حمرتوش بزاف، مع غادي نخلي غير باش غنشربوا اتاي صافي، واللي بقى غادي غنديرو في الثلاجة حتى كنبغي وكنجبد بحال ما هكا، كنجبد كنسخن على قد القياس. المهم كيبقى لي ديك 3 ايام ولا حتى 4 ايام صافي. وعاد كنعاود ثاني اختي كنعجن ثاني واحد العجنه اخرى وكنديرها في الثلاجة وكنبقى بحال ما هكايا نجبد، خصوصا بحال ما هكا كيبغيو ليا مع الصباح للفطور كيعجبهم، خصوصا الزوج ديالي عزيز عليا اختي كيدهنوا بالزيت البلدية، كيقول لي دهني ليا بشوية ديال الزيت كيعجبهم مع شي كويس ديال الاتاي ولا كويس ديال القهوة، داكشي اللي قسم الله. شوفوا اختي كيفاش كيجي الشيار صراحة. وسير جاو عندك بحال ما غير الضياف كتجبدي كتسخني بلا ما كتبقاي تنوضي عاد تقلبي على العجينة، عاد عجني ولا خصني عاد خذي من الزنقة. ولكن انا كنقول من الاحسن نكون عندي في الدار بحال ما هكا يا اختي بلا ما ناخذو من الزنقة. المهم عاجنه في الدار وعارفه اشنو دايرة فيه، ماشي بحال ديال الزنقة كتجيبي غير واجد ديك فختاك الا تحزيتي البنات وداك الشيء على كتاخديه من الزنقة صافي. اختي عمرت لي من كويس زلاتي، كنت صاوبت لهم معايا نيت واحد الكيكه صافي. كنجاوب وليداتي من المدرسة، حطيت ليهم اختي مع كويس ديال الاتاي. بابا بابا واخا ولدي واخا، ملي كنبغي البنات يكون كيلعب مع خوه، حيت اليوم ما قارنش راه كيكون يلعب مع خوه. غير البنات كنبدا نهز التليفون نبدا نبغي نصور صافي كيجي كيخاص داير يدير ليا انا باش داير بجني انا حتى ولات السينته بحال هكايا. المهم هنا ما غاديش يبانوا لكم مزيان، ماشي بحال كي ملي كتعلقيهم وتقاديهم كيبانوا. هاد البنات هادي ديال تحت البوطاجي راه درتها ليا ها تحت، هادي هي الاولى. زكا ولدي زكا. وهادي البنات حتى هي ديال الفوق اللي كتجي من الفوق. قلت لها المهم السينته حتى هي المهم صاوبتهم ليا البنت الله يعطيها الصحة. جريت على البنات عاد دخلها خير وخير، ما خلانيش نصور، انا كنداوي وهو تا هو داوي معايا. هادي البنات ديال الفوق، وهادي البنات الخاميه ديال الباب. ما عندي باب ديال الكوزينة في لاكور. زكا ماما زكا ولدي زكا. شوف والله ما بابا سديت عليه الباب، خرجت عند خوه وسديت عليه الباب البنات وراه كيخبط في الباب. هاد البنات هاد صوت هاد الخاميه حتى هي ديال الباب. المهم هادشي البنات ملي غادي يتلصق عاد غادي يبان. هادي البنات الخويميه ديال الباب. ها انتي اختي دارت لي من الجناب بحال هكايا. هادي البنات ديال هادي البنات ديال المجر الكبير، المجر الكبير اللي عندي في الكوزينة، هادي ديالو. دارت لي هنايا هاد الجولي مع شكل قليب في الجناب ديالو. صراحة خدمتها زوينه، الله يعطيها الصحة هاد البنت. دات لي في الجوية بجوج. هادي الخمير البنات ديال الشراجم تا هو اللي عندي في الكوزينة، اللي عندي حدا الباب، تا هو درت ليه خاميه، نفس الخاميه، نفس ال design اللي في الخاميه، نفس اللي في الشراجم ديال الباب، بحال بحال. وانا درت لهم بلاصة العصا البنات، غندير ليهم عصا وحده مع عندي الباب حدا الباب. نوريكم البنات الباب حدا الشريجم، الشريجم غير صغير حدا. انا ناخذ لهم بنات عصا وغادي نلصقهم هنايا بحال هكا الخاميه وهذه ديال الشرجم حتى هي اللي بحال ما كنا بغات تشديها من الجناب. وهذه البنات دارت المجير الصغير اللي عندي في الكوزينة حتى هو، درت لي حتى هو بحال هكا وحيده. وتبارك الله عرفتي البنات 5 متر تبارك الله. لا صوبت اليوم مازال شاط لي واحد، ولا شاط لي البنات واحد الطرف كبير شوية. كنت بغا نديرو البنات على الطبلة، ولكن جا ناقص غير واحد على الطبلة ديال الماكلة، ولكن جاني ناقص غير واحد شوية. صافي داكشي علاش ما خليتو، كنت هو بغا نديرو بحال هكا للطبيله. قلت حتى غادي نخرج ان شاء الله ونمشي عند السيد اللي عنده بحال باقي عنده من هاد التو، غادي ناخذ نديرو حتى للطبله. ان شاء الله هادشي راه ملي غادي البنات نلصقو نقاد كل حاجة في البلايص ديالها، راه غادي يبان لكم احسن من هكايا. من الفوق ثاني عندي في ديك التحتانيه. والفصال البنات فصل راجلي هو اللي فصل ليا، هو اللي فصل الثوب وقادو. البنت اللي ديناها عندها راه غير لصقت ليا غير بحال هكايا كفات بالسوجي ولصقت ليا هاد السينته صافي. اما الفصاله فصل اختي راجلي هو اللي فصل الثوب. قال لي غندي داكشي ناضي غنفصلو لراسي وندي ناضي اختي، قال لي ندي ناضي صافي. وهذه حتى هي هادو منهم جوجات كيجيو الفوق. ان شاء الله بهذا الشيء ما غاديش يبان لكم البنات مزيان حتى ان شاء الله نلصقو نكمل الكوزينة ونوريكم الشكل النهائي كيفاش غادي يجي. وصافي هادشي المهم غنشارككم مع البنات، حيت كنشارك معكم اي حاجة. المهم عرفتوا اللي حيدتيها عليك كتحيد، ثم حيدتهم عند باغي نطرفهم نحيدهم عليا. راه اي حاجة حيدتيها ولا البنات كتحيديها عليك كتهناي، حيت تبعني شحال من حاجة. الحمد لله مازال باقي بزاف ديال الحوايج، هادشي اللي كاين الحمد لله. كل مرة كان بحال هكا، كل مرة كل سيمانه كنتغطي حاجة بعدا. راكم عارفين الانسان يلا غادي مع الوقت هو هذاك، كل مرة كتحيدي عليك حاجة، كل مرة كتحيدي حاجة، حيت ماشي البنات كتخيطها نهار الاخر وغتجمعي كلشي في خطره، ما غيمكنش غيطلع داكشي فهمتي. ماشي بحال طلع داكشي بحال ما غالي وما غتقديش عليه. ماشي بحال كل مرة كتخطفي حاجة كتنقصيها بحال هكا من السيارة، من بزاف ديال الحوايج كتنقصي من شحال من حاجة باش كتغطي شي حوايج اخرين. ماشي بحال كتجيبي كلشي في دقه وكتاخدي، راه كتجي القضية شوية قاصحة. ايوا الله يصاوب للجميع يا ربي، والله يصاوب لكل وحده. هادشي اللي كاين الحمد لله، اللهم لك الحمد. لا خصكم شوفوا عرفتوا واحد الكسوة يا البنات راه من الصيف، من شهر 8 وبقى اختكم في الراندا باقا ما كملتهاش. ها هي البنات والله الا البنات مع الحمال وكتكل ليا ما تعرفتي مخربقه وما عنديش الكانه، خصوصا جاني واحد الوحم. انا الصراحة جاني قاصح بزاف، جاني ما بقيتش حامله كاع شي حاجة، كنبغي نشقى غير بالزربه، وجاني مع المرض وداكشي كندير غير بالزربه. وكان عطيت المرت لوسي مسكينه جمعتها ليا، جمعتها بالراندا، وانا خديت لها بحال ما كنقول لكم واحد الضريس غير خفيف، قلت صافي غير نحيدها عليا، قلت لها بحال هكا غير نخديها من القدام. ما كتبش اختي نلبسوها كاع في الصيف، كنا بغا نخيطوها للصيف مع حساب الحمل، وقلنا برده الساعة ما كتبش، هي بقات حتى البرد دابا دخل عليها البرد، ايوا قلت غنحيدها عليا. راكم عارفين غادي غير نولد كتولد الترابيه ان شاء الله، تولي شحال من حاجة باش بقى كاع تقيسها. قلت غنحيدها انا غير الضريس خفيف بالزربه من العرق في الكمام، قلت نحيدها عليا حتى هي ما تبقاش قاعدة تلاوح ليا في الماريه. وهذا الشيء اللي كاين البنات، هذا الشيء هو اللي كيغبرني عليكم. والله شحال من حاجة كنكون ما مساليش التصوير، كتكون النفسية تعبانة. هادشي اللي كاين. نتمنى انكم تشجعوا اختكم صالحه وتقبلوا عليا. يلا خليت لكم راحة الله، وكنقول لكم بسلامه عليكم، تلاقوا ان شاء الله في شي فيديو اخر.